بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأنصاره وجنده ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أسأل الله عز وجل أن يبارك في عاطفتنا وفي مشاعرنا، وأن يجعل لقاءنا على هذا الشوق والحب موصولا بيننا يا رب العالمين. أسأل الله أن يجعل الطاعة رحما بيننا، وأن يجعل الإيمان رحما بيننا. المؤمن هو الذي يحب المؤمنين، والذي يشعر ببغض لهم لا بد أن يراجع إيمانه في داخله. المسلم هو الذي يشعر بحنين إلى المسلمين، والذي لا يشعر بهذا الحنين إلى المسلمين لا بد أن يراجع إسلامه في داخله. الله تبارك وتعالى سمى المؤمنين لبعضهم أحبة، وسمى الحب بينهم والعاطفة بينهم دينا وإيمانا، فأصبحتم بنعمته إخوانا. فأحمد الله عز وجل أن رزقنا أن نشتاق ما لم نلتقي، فإذا التقينا سعدنا. وأسأل الله عز وجل أن يجعل هذا ثقيلا في ميزاننا يوم القيامة. وأتذكر أن الصحابة الأكرمين أحبوا قول النبي عليه الصلاة والسلام: يحشر المرء مع من أحب. وكنت أتصور في البداية أن الصحابة سعدوا بهذا حتى ترتفع درجتهم في الآخرة في الجنة. يعني أنا أول ما سمعت هذا الحديث تصورت أن الصحابة يحبون هذا الحديث لأنهم يحبون النبي عليه الصلاة والسلام ويحبون درجته العالية، فإذا ما دخلوا الجنة ارتفعوا معه. يعني تصورت أنها نظرة مصلحية أخروية، والمصلحة الأخروية هي الدين. لكن فقلت والله أن يحشر المرء مع من أحب، إذا أنا مع النبي إن أحببته صلى الله عليه وسلم، إذا أنا فوق في الفردوس الأعلى. ولكنكم يا إخواني عندما تقرؤون الحديث تجدون الصحابة قد أحبوا هذا الحديث لأنهم لا يطيقون البعد عن النبي عليه الصلاة والسلام. الرجل قال له: يا رسول الله، لا نطيق فراقك من الصباح حتى المساء. فإذا دخلنا الجنة وكنت أنت حيث شاء الله لك من الكرامة، وكنا نحن حيث شاء الله، فافترقنا، ونحن الآن لا نطيق فراقك من الصباح إلى المساء، يقول الصحابي. فقال له: يحشر المرء مع من أحب. فرح الصحابي بالعاطفة التي سيحفظها الله تعالى على المؤمنين. فنحن نحمد الله عز وجل أن لنا قلوبا تهوي إلى إخواننا وتحبهم وتحن إليهم، ونسأل الله أن يديم علينا هذه النعمة يا رب العالمين. أيها الإخوة، اتفقنا على أن لقاءاتنا هذه سوف تدور حول فكرة أساسية. هذه الفكرة الأساسية هي أن الله عز وجل أخرج المؤمنين إلى نورانية، إلى إيمانية، إلى شيء عظيم، إلى خير أمة أخرجت للناس، أمة فاجأت البشرية كلها. والعجيب في الأمر أنك حين تراجع تجد هذه الأمة المفاجئة للتاريخ البشري، أنا بقول لكم مفاجئة للتاريخ البشري، مفاجئة للتاريخ البشري، أن هذه الأمة خرجت من رحم أمة أو حالة أو جيل أو مواصفات في منتهى السوء اللي هي الجاهلية الأولى. وتجد أن القرآن يسمي قبل بعثة الرسول عليه الصلاة والسلام الجاهلية الأولى، ويسمي ما بعد بعثة النبي عليه الصلاة والسلام خير أمة أخرجت للناس. غريبة جدا، هو الناس القدام ماتوا والناس الجداد واتنشأ بعدهم ناس جداد؟ لا، هو اللي كانوا عايشين خلاص فجأة جت قنبلة ولا زلزال ولا بركان ولا حجارة من السماء أمطرت عليهم فقضت عليهم، ثم جاء بعدهم خلق آخرون؟ لا، امال ايه؟ هم نفس الناس. ده الفرق
عبارة عن 23 سنة، وما هواش فرق، ده في آيات نزلت كنتم خير أمة أخرجت للناس نزلت قبل ال 23 سنة في وسطهم. يعني الناس ما ماتتش ولا حاجة، هم اللي كان عنده 20 سنة بقى عنده 30، واللي كان عنده 30 بقى عنده 40، واللي كان عنده 40 بقى عنده 50، يعني 10 15 سنة. ومع ذلك توصف فترة زمنية من هذا الجيل من نفس الأشخاص بأنها جاهلية عمياء، ويوصف نفس الجيل في فترة زمنية أخرى على أنها نورانية وخير أمة أخرجت للناس. ألا يشتاق الإنسان أن يعلم إيه اللي حصل؟ ما الذي حدث؟ ما الذي انقلب في هؤلاء الأشخاص؟ هذا هو موضوعنا، ونحن نريد أن نتعود أيها الإخوة أننا لا نتكلم أبدا بعاطفية محضة، ولا نتكلم أبدا بوعظ شامل، ولا نتكلم أبدا يعني بتأثيرية فقط، وإنما نحن نريد أن نفقه ديننا، أن نفهمه، أن نستوعبه، أن ندركه. كيف يمكن أن يأتي هذا؟ من خلال أن نشرح أو أن نخضع ما أمامنا للفهم والتركيز. وأنا لا أقصد اللي معاه ماجستير ودكتوراه ولا معاه طب وهندسة، أنا أقصد حتى الشخص البسيط الفلاح في حقله والصانع العامل في معمله أو في مصنعه لازم يفهم، لأن أنت مطالب أن تخرج نفسك أنت إلى نور الله من الجاهلية، يخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه، من الظلمات إلى النور. طيب إذا كنت أنا مطالب أخرج من الظلمات إلى النور، طب مش أتعلم كيف أخرج الإسلام الناس من الظلمات إلى النور؟ مش أتعلم كيف استطاع الإسلام أن يمد يده إلى الجاهلية ويخرج إلى النورانية؟ وأنتم يا إخواني لا تتصورون، مش ممكن تتخيلوا حجم الجاهلية الأولى دي كان شكلها إيه. الجاهلية الأولى ليست شيئا بسيطا. أنا عارف الناس فهمها إيه، فهم الكفار الوحشين اللي كانوا بيعبدوا الحجارة وبيسجدوا للأصنام ويشربوا الخمر ووحشين جدا ويؤذون الرسول عليه الصلاة والسلام وخلاص. تعالى على أي مسلم اسأله هو أبو جهل وأبو لهب إيه عيوبهم، كانوا بيعملوا إيه، والله مش هيعرفوا غير كده. الشباب معلوماتهم ضحلة جدا، بسيطة جدا. إنما أنا النهاردة في بداية هذه السلسلة معني معكم أيها الإخوة بأن نفهم سويا ما هي الجاهلية الأولى. لازم نعرف إيه هي الجاهلية الأولى دي. فعلا أول شيء إنه كانت عقولهم غريبة. يجيب حجر، يعني تصور واحد يطلع للصحراء ولا يطلع للجبل يقول له هات الحجر ده، ولا يقول لك بلاش ده هات اللي جنبه، لا ده معوج قوي، طب هات ده، وبعدين ياخده هو الذي اختاره وانتقاه وياخد الحجر ويذهب به إلى بيته، يقعد ينحت ويصنفر ويصنع منه تمثال، فإذا ما انتهى منه وضعه وقال هذا ربي، هذا هو المسيطر علي، ويسجد له. شيء غريب، إيه اللي حصل؟ يعني كيف كانوا يفكرون؟ ولكي تعلموا هذا الأمر مش غريب على الجاهلية، ده اليهود ربنا سبحانه وتعالى قال إنهم أشربوا في قلوبهم العجل. أشربوا في قلوبهم يعني بقوا ما بيناموش الليل من حب العجل، يسجدون للعجل، وما تفهمش إيه العبقرية اللي في العجل حتى يسجد له الإنسان، وحتى يحب ويشعر أنه إله ويسجد له. والكلام ده يا إخوة لغاية النهاردة حتى اليوم في من يعبد للأصنام ومن يعبد للعجول وللأبقار. يعني الهند فيها ناس يرون البقرة يخرون سجدا. فيها مدن في الهند لو خرجت بقرة إلى الطريق العام، إلى الهاي واي، إلى الطريق السريع، إلى الطريق الدائري وسدته وقعدت لا يمكن يقوموها. هيقوموا ربنا يقعد براحته لغاية ما يقوم. حتى الآن لغاية السنة اللي احنا فيها لغاية النهاردة دلوقتي. ونفس المسألة هناك من يعبد حتى الآن ويسجد ويتعبد أمام تمثال بوذا حتى هذه اللحظة.
العقول إذا لم تشرق بالإسلام بتعمل حاجات غريبة. في حد مصدق؟ في حد يصدق ان لغاية القرن 21 في ناس بتسجد قدام التماثيل؟ لكن دي حقيقة. احنا عندنا في مصر حتى الآن لغاية اللحظة اللي بكلمكم فيها دي، وفي مصر المسلمة قد يأتي ناس من أمريكا، في طائفة في أمريكا تأتي لتسجد سنويا أمام الهرم الأكبر مرتين. معتقداتهم كده أن هنا سر الحياة. فالجاهلية الأولى من حيث العقول العبادية بتعبد بطريقة غريبة جدا، يتصورون الأمر بصورة أكثر من كده في العبادة دي، أنهم ينظرون إلى هذا الإله أنه يغضب وأنه يضر وأنه ينفع وأنه يقرب إلى الله زلفى، ولهم في عقائدهم مسائل زي مثلا يقولوا الملائكة بنات الله، وهذه الآلهة شغلها أنها توصلنا إلى الله زلفى. لما تيجي تخضع هذا الكلام للعقل حاجة غريبة قوي. وإيه المعجزة اللي في الموضوع؟ أنا المكتب ده عجبني، عامله نجار كويس، بس ده حتة خشبة، ليست القدسية في الخشبة، وإنما العبقرية في تفوق النجار، أنه استطاع أن يصنع مكتب كويس. ولكن الجاهلية يا إخواني لم تكن هذا فقط، لازم تحفظوا ده. الجاهلية ما كانتش الجزء اللي انتوا حافظينه وعارفينه بس، الجاهلية أيضا كانت قلوبا قاسية، قلوب حجر، لدرجة انه من تولد له بنت لطيفة صغيرة يحملها ويخرج بها الى الطريق ويمشي في الصحراء ويضعها على كثبان من الرمل بجواره، ثم يحفر ويرمي البنت صاحية حية في الحفرة ويحشو فمها وأنفها بالرمل ويميتها حية. ليه؟ طب ما يعني افرض انت معتبر البنت عار، وهذا كلام طبعا لا شك انه من الجاهلية العمياء، طب ما تموتها ميتة مريحة. ليه تعمل كده؟ ليه تحشو الأنف بالقطن ولا بالرمل والفم كذلك وتموتها مخنوقة؟ ليه؟ لكن قلوب في منتهى القسوة والمعتمة. إذا أنا كلمت حضراتكم عن العقيدة الفاسدة عندهم والمخ العجيب اللي بيعبد عجل وصنم، وكلمتكم عن القلب الفاسد. طب إيه رأيك بقى أكتر من كده؟ أن القلب الفاسد ده كان يخليهم يظلموا الناس ظلم. أنت يمكن تغلط، أنت قد تكون بتسوق عربية وجاء واحد بيزنق عليك، يعني حاجة واحد عملها شقاوة. إنما يا إخوة إن يبقى الظلم هو الأساس، أنا نازل أظلم، نويت الظلم، يبقى منهج، مش ممكن أسيب الناس من غير ما أظلمهم. إزاي ده؟ أمال إيه؟ كانوا هكذا، لدرجة ان هو يقول ايه: اذا بلغ الرضيع لنا فطاما، يعني سن سنتين اتفطم من رضاعة، تخر له الجبابر ساجدين، ونشرب ان وردنا الماء صفوا، مية جميلة نشربها، ويشرب غيرنا كدرا وطينا. الظلم قاعدة، ولذلك كان الضعيف لازم يتظلم، مبدأ. يعني عايز اقول لكم ايه، واحد ضعيف ويعيش رافع دماغه، لا، رافع راسه وعزيز، لا، مش موجود في الجاهلية. كان من قواعدهم انه ما دام واحد عايش في وسطنا يبقى دماغه لازم تبقى في الطين ما دام ضعيفا ونحن الاقوياء. ولذلك انتوا عارفين الواقعة الشهيرة انه يا سلام، ابو جهل كان واخد فلوس الناس مش عايز يرجعها لهم، ويرفض أن يرد لهم ديونهم. فجاء رجل قال: يعني يا جماعة من ينصفني من فلان، اللي هو أبو جهل. كان له اسم تاني طبعا، كان اسمه عمرو بن هشام، ما كانوش بيقولوا عليه أبو جهل الكفر. من ينصفني منه؟ أخذ كذا وكذا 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 ولا يريد أن يردها. العجيبة ان الناس الموجودين كلهم اشراف قريش، اشراف، فين الشرف ده؟ ولكن اشراف بمعنى الارتفاع الاجتماعي،
مش شرف حقيقي. الإسلام هو اللي خلى الشرف شرف حقيقي. قال من ينصفني منه؟ ضحكوا عليه أشراف، قعدوا يضحكوا، إيه ليك إيه؟ ليا كذا وكذا، مش راضي يدين. قالوا له اسمع بقى، احنا هنقول لك على حبيبه الوحيد اللي ممكن يسمع كلامه، تروح له هو يروح يتوسط عنده يرجع لك فلوسك. قالوا له والله طيب الله يكرمكم يا شيخ، مين حبيبه ده؟ قالوا له واحد اسمه محمد بن عبد الله. بيسخروا من الراجل وبيورطوا الرسول عليه الصلاة والسلام. واللي حصل فعلا ان هو راح الراجل للرسول عليه الصلاة والسلام، خبط عليه الباب، قال أنت محمد؟ قال نعم. قال له المسألة كذا كذا والناس قالوا لي كده. قال نعم أنا أخرج معك، وإني والله لأعجب من شجاعة النبي عليه الصلاة والسلام، سيدي وسيد خلق الله أجمعين، رسول الله صلى الله عليه وسلم. شجاعة وهمة ونجدة وشرف وانبعاث. لو أنا مكانه والحمد لله، وإلا كنت بوظت الدنيا، كان يقول له تعالى اتفضل، هاتوا له يا جماعة يعني تحية يشربها، وهاتوا له طعام وأكرم وفادته، وأقول له يا ابني المسألة كذا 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 كذا، وأنا يعني بيني وبينه صراع وخلاف، والناس دول كانوا بيضحكوا عليك، انت ولا ده أنا آخر واحد ينفع أروح له. إنما خرج معه النبي عليه الصلاة والسلام وذهب وطرق الباب طرقا شديدا على أبي جهل، ففتح أبو جهل فقال له النبي عليه الصلاة والسلام رد لهذا الرجل حقه. فأخذ أبو جهل بشدة وفزع وقال نعم أفعل يا محمد عليه الصلاة والسلام، وأعطى الرجل حقه. أخذته الهيبة وأخذته الرهبة وأخذه الجلال وأخذته إخافة الله لقلبه، والقلوب في أصابع الله قد يخيفها الله فتفرق وترتعد، وقد يطمئنها فتسكن. قلوبنا بيد الله رب العالمين. لكن الشاهد معي أن أبو جهل لا يرد المال والمجتمع يساعده. ولذلك لما حصل في مرة في التاريخ البشري، في تاريخ القريش يعني، اعتبروها أعجوبة. ايه الأعجوبة؟ حاجة اسمها حلف الفضول. قالوا دي الأعجوبة المبينة. ايه الأعجوبة في الموضوع؟ قالوا قريش اتفقت يا جماعة احنا فلوسنا هتبوظ، اقتصادنا هيفسد. ازاي؟ احنا بلد سياحي قائمة على السياحة، الناس تيجي هنا ويجيبوا تجارتهم هنا، ويجوا يحجوا هنا، ويجوا يعتمروا هنا، ولو الناس ما جاتش احنا مكة لا بلد بيزرع ولا بلد بيصنع ولا ملناش غير ان الناس تيجي. فلما يكتر قوي قوي ان احنا قاعدين نظلم الناس بالشكل ده، الناس هيبطلوا يجوا. فتعالوا نجتمع عشان مصلحتنا المالية، مش عشان احنا كويسين، احنا وحشين زي ما احنا ان شاء الله، وهنفضل القوة والظلم وكل شيء، لا مش هنسيب الموضوع ده. انما عشان مصلحتنا المالية هنعمل حاجة تانية، ان احنا نعمل حلف ان محدش ياخد فلوس من حد بالظلم، عشان الناس يبقى في حركة اقتصادية، ما يبقاش في مصادرة للأموال، ما يبقاش في سيطرة على الأموال، ما يبقاش في لملمة للأموال، يوم الناس تيجي وتتشجع على الاستثمار في البلد. وعملوا حلف الفضول في دار بيت واحد اسمه عبد الله بن جدعان. كان أعجوبة بقى، يعني شيء ايه ده مستحيل، ده أعجوبة من الأعاجيب. إذن الظلم، ويا إخواني لم يقتصر الظلم على هذه المسائل، ده لو كانوا وجدوا واحد ماشي في الشارع ولا مسافر في الطريق وليس معه من يحميه بالقدر الكافي، كانوا يروحوا ياخدوه يقبضوا عليه كده ويأسروه وياخدوه يبقى عبد عندهم، يتباع ويتشرى. يا جماعة ده راجل حر، وكل ما في الأمر إنه كان مسافر من المكان الفلاني للمكان الفلاني. معلش، ولكن الظلم حوله إلى قاعدة أنه أسير وأنه رقيق، الاسترقاق. مجتمع الظلم فيه في منتهى العجب والغرابة، ما فيش أي حاجة ويقدر يعني إحنا. ولذلك يعني الحقيقة هذا البند من بنود الجاهلية، أنا بشعر بإجلال لما أتذكر أن سيدنا أبو بكر لما تولى الحكم
قال القوي فيكم ضعيف عندي حتى أخذ الحق منه. خلى العملة هي الحق، مش العملة هي القوة زي الجاهلية. القوي ما فيش حد يقدر يوقفه. خلى الحق هو العملة المتداولة، فأعلى الحق مش أعلى الظلم والطغيان. والضعيف فيكم قوي عندي حتى آخذ الحق له، برضو لغاية ما أجيب له حقه. فالقوة والضعف هي عملة الحق. ولذلك هذا البند من بنود الجاهلية. بند تاني خطير جدا، أنا عارف إن الناس يمكن مش مستوعباه، إن الجماعة الجاهليين دول مخهم كان فاضي جدا، ما عندهمش اهتمامات، كانوا فاضيين خالص، يعني ليس عندهم مخ. والله يا إخوة أنا عايز أقول لكم حاجة، التاريخ الغربي بيتريق ويسخر على التاريخ العربي في النقطة دي بالذات. يقول لك إيه، القصة العربية ولا الشعر العربي ولا دول كانوا ناس فارغين. تعالى وادخلوا النهاردة، روحوا أي جامعة من الجامعات، روح كلية الآداب في جامعة وشوف قسم الأدب الإنجليزي وقسم الأدب العربي، وشوف يقول لك لا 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 لا، ده الأدب القصة والحبكة الدرامية والشعر الغربي دول عمل موضوعات. انما العرب دول كانوا بيكتبوا شعر عظيم جدا جدا، بس عن ايه؟ ودي حقيقة صحيح موجودة يعني، بس انا طبعا مش بتكلم دلوقتي في الأدب العربي وتاريخه، لكن يعني فعلا قصيدة هايلة جدا رائعة، بس عن ايه؟ عن الحبل، عن المعزة، عن الجمل. ايه ده معقول؟ عن الخيمة، عن الوتد اللي بيتربط فيه الحبل اللي بتقام عليه الخيمة ولها عمود، وقصائد كبير. طيب ومعظم القصائد او بالعكس يمكن كلها تبدأ بالغزل، ولو بيتكلم في قضية خطيرة. وانتوا يمكن عارفين الراجل اللي كان شتم الرسول عليه الصلاة والسلام ثم أراد أن يعتذر له لأنه لقى نفسه هيضيع في الجزيرة العربية، فقال نبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول، والعفو عند رسول الله مأمول. عارف القصة دي، القصيدة دي أولها إيه؟ أولها بيشكر في واحدة صاحبته اسمها سعاد، بيقول يا سلام على سعاد وحلاوتها، بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يفدى مكبول. إيه ده؟ ولكن هكذا. وده مين بقى؟ شاعر من فحول شعراء العرب وهكذا. فالجاهلية، ولذلك كلمة بيت أنا مش بكلمكم دلوقتي في الشعر ولا في الأدب، أنا بكلمك في فراغة المخ. العرب لما طلعوا كلمة بيت القصيد، انتوا بتسمعوا يقول لك ودي بقى بيت القصيد، معناها ان قصيدة طويلة عريضة، بس البيت اللي فيه الموضوع، اللي فيه الفكرة، اللي محترم لانه كذا. بيت القصيد مش قصيدة كلها بقى، لا. ولذلك مخهم الفارغ ده كان بيخليهم يعملوا ايه؟ يقعدوا يلعبوا، ما عندهمش موضوع، ما عندهمش. انتوا عارفين كانت مقدساتهم ايه؟ مقدسات خلوا بالكم أيها الإخوة، إنني الآن أصف لكم الجاهلية لتعرفوا مدى ما كانت فيه من قماءة ومن سوء، عشان تشوفوا ناس عقلها فاضي قد إيه. النهاردة وأنا جاي لحضراتكم الآن ساعة إلا ربع في مسافة ما تاخدش أكتر من 5 دقايق ولا 10 دقايق. ليه؟ عشان في فريق انتصر على فريق في الكورة، فالشباب موقفين العربيات بعرض الطريق، بعرض السكة، بعرض الطريق وبالأعلام، علشان الناس كلها تقف وتفرح بانتصار الفريق الكروي لبلدهم على فريق كروي تاني. هي دي القضية اللي مخلية شباب البلد موجود بهذه الصورة في الشوارع. العقل العربي في هذا الوقت مش كده راجل محترم إنسان عنده، لا، واحد تافه تماما. وهقول لكم كانوا بيفكروا في ايه وكان تفكيراتهم ازاي. وكان مثلا قصيدة طويلة عريضة ويعتبروها من عيون الشعر العربي عن الخمر، بس بيتكلم عن الخمرة والكاس ويعمل. مقدساتهم كانت عبارة عن ايه؟ اللي بيقدسوه قوي لما يقف يلقي خطبة عصماء كده. مش كنتوا بتسمعوا انتوا حضراتكم عن حاجة اسمها سوق عكاظ
اللي هي المؤتمر الكبير بتاعهم، المكلمة العظيمة بتاعتهم. سوق عكاظ ده انتوا فاهمين ده كانوا بيتكلموا في ايه؟ كانوا بيطرحوا قضايا ايه؟ هل كانوا بيتكلموا ازاي نطور مجتمعنا، ازاي العرب يرتقوا، ازاي اولادنا يبقوا كويسين، ازاي الفلوس لا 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 لا. كانوا يتكلمون عن، يقف واحد يقول انا فلان ابن فلان ابي فلان اكرم العرب كان يسقي ويطعم، وجدي فلان كان أشجع العرب يقاتل ويضرب 10 بسيفه ويرمي 50 على اليمين و50 على الشمال، ويقعد يتكلم. ولذلك صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول مرة واحد وقف كده وقال أنا فلان ابن فلان اللي شأنه كذا ابن فلان ابن فلان، وقعد يذكر ما شاء الله سلسلة عظيمة جدا، يعني حاجة تشرف، ابن الباشا وابن البي وابن الوزير وابن الغفير وابن السفير وابن، يعني حاجة هايلة جدا. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لقد ذكر 7 من آبائه كلهم في النار. السلسلة اللي ذكرها دي كلها في الآخر آلت إلى جهنم وبئس المصير. لم يكن فيهم الإسلام عمل، غير الثقافة، ثقافة ان مدام ابويا. ولذلك لما كنت تقول له يا فلان اسلم يقول لك ازاي اذا كان ابويا ما كانش مسلم؟ يا حبيبي افترض ابوك كان غلطان في حاجة ما تصححهاش، ده انت صححها وترحم عليه. شوف الاسلام مرة في واحد كان جاهلا، مش جاهل يعني امي لا يقرأ ولا يكتب ما يعرفش حاجة، فعلم ابنه، خلاص جزاه الله خيرا، عوض، لأنه هو خرج لا يقرأ ولا يكتب لأن من رباه لم يعلمه، فهو عوض ذلك. إنما يجي واحد يقول لا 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 أبويا ما علمنيش، ابني لازم يطلع جاهل زيي بالظبط، أنا زي أبويا. العرب كانوا كده يا إخوة، لدرجة إنه من ضمن صفات الجاهلية العمياء الفظيعة إنه لما يشوف الحق بين برضه ما يستجيبلوش. أبو طالب ده، وأنا مش هكلمك عن واحد يعني أبو جهل مثلا، لا، أبو طالب اللي كان قعد طول عمره يحمي الرسول عليه الصلاة والسلام ويدافع عنه. أبو طالب لما جاي يموت وهو متأكد إن الرسول، إن محمد ده ابن أخوه ده صلى الله عليه وسلم ده نبي ورسول وصادق ولا يكذب، وهو نفسه قال بلسانه، قال ده لم يكذبني أبدا، عمره ما كذب، وما دام قال فهو صادق وكذا. طب لما جاي يموت قام الرسول عليه الصلاة والسلام قال له يا عمي بس أنت بتموت خلاص، الحياة خلصت، قول بقى لا إله إلا الله بس أعرف أشفع لك بيها عند ربي. قال ايه ابو طالب؟ قال بل على ملة عبد المطلب، ابوه. ليه؟ عشان الجماعة اللي حواليه قالوا له يا ابا طالب قبل ما تموت هتخرج عن ملة ابوك وجدك؟ ده كلام. فمات كافرا، مات كافرا، مات من اهل النار، علشان ابوه يفضل، عشان ما يتقالش انه ساب ملة ابوه. ايه ده؟ ايه ده؟ فيه كده يا جماعة في الدنيا؟ اذا كان الشرق والغرب النهاردة تلاقي الشاب وهو سنه 16 سنة اصبحت له حياته المستقلة عن حياة ابيه، انما دول كان مخهم انه على ملة ابي. ولذلك يا جماعة نقطة قبول الحق دي، هو انتوا بتسمعوا ان مش عارف كام واحد اسلم في امريكا، كام واحد اسلم في اوروبا، دي شهادة ممتازة للتربية العقلية في هذه البلاد، ان عندهم حرية القبول، مش المجتمع بيعطيهم حرية ان يفكروا في عقائدهم وان يتخذوا قرارهم بانفسهم وان يؤمنوا بالحق وان يقولوا اذا علموا الحق ان يؤمنوا به. انما العرب القصة المشهورة وانا عارف انكم سمعتوها كتير، الخاصة بأبو جهل. ايها الاخوة اعلان مهم جدا، احسن من اعلان الاعلانات اللي بتجيلكم في الفواصل. ابو جهل اسلم، عارفين الحكاية دي؟ ابو جهل ده اسلم، بس مش اسلم حقيقة. هقول لك اسلم اعترف. في يوم من الايام واحد من الناس قال لي يا اخي انا نفسي اسمع القرآن بتاع محمد ده لانه احنا ما بنخليهوش، بس بيقولوا عليه حاجة عظيمة. فخرج بالليل والناس نايمة، راح جنب الشباك بيت الرسول عليه الصلاة والسلام، وقف يسمع ايه؟
حط كده العباية وخبى نفسه وراح يسمع الرسول عليه الصلاة والسلام بيقرأ القرآن، يسمع القرآن وهو بيصلي قم الليل إلا قليلا بالقرآن. فلما سمع القرآن وهو بيتلى لقى واحد تاني ملفوف برضه بعباية وواقف برضه بيعمل نفس الحكاية، فراح قال له انت مين؟ ما هو عشان ما يتقالش عليه هو مين، انت مين؟ ففوجئ بانه ابو جهل، فوجئ بان ابو جهل. قال له انت بتعمل ايه هنا؟ قال له انت بتعمل ايه هنا؟ قال له على فكرة اللي عملناه ده لو حد من الشباب في البلد صحي الصبح لقاني انا وانت واحنا اللي واقفين من محمد الوقفة دي كلها بنعمل كده تبقى فضيحة. احنا ما نعملش كده تاني، خلاص خلينا بقى كبار محترمين، روح يلا وما تعملش كده تاني. وروحوا. تاني يوم تكرر نفس الموضوع، كل واحد ما لم يطق صبرا، سامعين شيء يأخذ بالألباب، شيء مش قادرين. أبو جهل الرؤساء في البلد لا يطيق صبرا. فتكرر ده مرة واثنين وثلاثة، ثالث مرة بقى الراجل قال له اسمع يا عمرو، كان اسمه عمرو بن هشام أبو جهل، اسمع يا عمرو، وليس من السنة أيها الإخوة أن يعرف اسمه الحقيقي أصلا، هو أبو جهل. اسمع. قال له نعم. قال له أتظن أن محمدا كذاب؟ قال له لا طبعا خالص أبدا، محمد صادق وعمره ما كذبنا، وهو نبي ورسول وكل حاجة. مش بقول لكم أسلم، هو أقر، مش أسلم، هو أقر بأنه يعرف الحقيقة. قال له طب ما بنصدقوش ليه؟ قال له لا بقى ده كلام، دي كانت عيلة كبيرة، قبيلة هايلة، وكنا احنا جنبها قبيلة تعبانة، عيلة بسيطة كده، ففضلنا حتى نصل إليهم، حتى نتساوى معهم. فضلنا بقى نوكل الضيوف، نذبح ونطعم ونسقي ونجاهد ونخش في الأمور الكبيرة لغاية ما كبرنا. هم يعملوا حاجة نعمل قدها، نعمل ونتسابق لحد ما الحمد لله عيلتنا وقبيلتنا كبرت وبقت قبيلة اسمها يتقال جنب القبائل. أفبعد أن تساوينا وأصبحنا كفرسي الرهان، هم يسبقوا يوم الثلاث نسبق الأربع، يسبقوا الخميس نسبق الجمعة، قالوا منا نبي، عيلته تقول منا نبي. طب واحنا هنجيب نبي منين؟ ده أبو جهل يقول هذا صراحة. يجيب نبي منين يا حبيبي؟ ده رب العالمين بيقول لك تعالى إلي. هو ده موضوع لسه بتتنافس مع العيال الصغيرة فيه؟ إنما كانوا إذا عرفوا الحق يعرفوه. ما هو إبليس ده، هو إبليس ده كان عارف الحق ده، ما مش اعترف؟ إبليس أسلم بالمفهوم الدارج كده. إبليس طبعا اوعوا حد يقول بقى إن أنا بقول أبو جهل أسلم وإبليس أسلم. أنا بقول لك إبليس يعلم، بيقول له يا رب فبعزتك، أنت يا رب فبعزتك لأغوينهم أجمعين، ومش هقدر أغويهم إلا لو أنت يا رب، لأن أنت اللي بتملكني، أنظرني تعيشني إلى يوم يبعثون. الله لما أنت عارف أنه رب العالمين، ويقول له لأقعدن لهم صراطك المستقيم. الله يعني عارف أنه ده صراط مستقيم. إبليس فاهم، إنما مش مستعد يقبل الحق. لذلك الجاهلية يا إخوة رفض الحق. أعرفه بس أرفضه، مش هاخده أنا منك، الحق منك مش ممكن أخده. ولذلك عايز أقول لكم نقطة مهمة جدا. أنتوا فاهمين ولا لا الفرق بين عدم العلم وبين الجهل؟ الجهل غير عدم العلم. أنا عندي الصفحة دي أهي، دي صفحة بيضة بيحطها لي الأستاذ حمدي علشان الاتصالات اللي أنا ربنا يبارك فيك يا أخي الكريم. أستاذ حمدي ده راجل سمح جميل، وربنا أجرى على إيده كرامة الأسبوع اللي فات، بحكي لكم عليها إن شاء الله، ربنا يكرمه يا رب آمين. كويس؟ لكن افرض الورقة دي فيها كلام أنا سمعته كده ورحت واخدها قلت لا كأني ما شفتش، ما حدش يقول لي الكلام ده، لا أعلم. فإبليس زي أبو جهل، زي أبو طالب عم النبي عليه الصلاة والسلام اللي دافع عنه، كلهم عرفوا الحق ورفضوه. والعجيب يا أخوانا، العجيبة إن هذا الكلام ورد في القرآن عن راجل راح للرسول عليه الصلاة والسلام قال له اسمع يا محمد، أنت عامل مشكلة بيننا وبينك،
احنا عايزين نلم الموضوع بقى، خد فلوس خليك اغنى واحد، ابقى انت الرئيس، هنعملك ملك علينا، بس خلصنا من الموضوع ده. فالرسول عليه الصلاة والسلام قال له خلصت كلامك؟ قال له خلاص خالص يعني؟ قال له قال له طب اسمع بقى مني كلامي انا. وقرأ عليه القرآن. اول سورة فصلت، لو سمحت اقروها 7 8 9 ايات من بداية السورة. فلما قرأ الراجل اندهش، ذهل، ورجع للناس قال لهم لا على فكرة، لا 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 استنوا يا جماعة، القضية مش كده خالص. اللي أنا سمعته ده شيء مش طبيعي. اللي أنا سمعته ده مش ممكن يكون كلام بني آدم، مش ممكن يكون كلام كده، لا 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 لا، ده كلام يعلو ولا يعلى عليه، وما هو بقول البشر. أسفله مغدق، أعلاه مثمر، مش ممكن. اسمعوا كلامي، سيبوا محمد، خلوا بينه وبين دعوته، إذا انتصر هو نصر لكم، وإذا انهزم يبقى خلصتوا منه. قالوا له بتقول إيه؟ بتقول إيه؟ قال لهم لا ما بقولش حاجة فورا، لا لا ولا حاجة، لا أنا زي ما أنا يا جماعة، أنتوا فاكرين إن أنا سبت ديني وبقيت تبعه؟ لا أنا زي ما أنا بتاعكم برضه خلاص. وخلص التأثر الذي كان فيه، وده لسه بيقول ما هو بقول البشر، ولا بقول كاهن، ولا بقول شاعر، ولا بقول ساحر، قول وحي. أسلم وكفر في لحظة واحدة، لأنه أدي الجاهلية إني لما أفهم حاجة ما أؤمنش بيها، وده موجود لغاية دلوقتي حتى الآن. أن تعرف الحق ولا تقبله، تعرف لا تقبل. اسمعوا لو سمحتوا، احفظوا الثنائية دي، تعرف ولا تقبل، تعرف ولا تقبل. هو ده فرعون، ده ما أسلمش؟ فرعون أسلم، فرعون يعلم الحق، فرعون يدرك الحقيقة. هو فرعون ده عمره ما جاله صداع ولا مرض ولا مغص، عمره ما احتاج أن يدخل إلى دورات المياه ويشعر بالألم، عمره ما حس بدوخة، عمره ما جاله أرق، عمره لا يعرف أنه ليس بإله قطعا ولا برب. ولما قال أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي، جاله القحط. طب الأنهار اللي بتجري من تحتك حصل لها قحط، خلاص مفيش. هو يعلم الحقيقة، كل الناس، ولذلك الجاهلية عمياء. ولكني أنتقل سريعا من هذه النقطة. أنا قلت لكم أخوهم كان فارغ، لا يرفضون الحق، عبادتهم يعبدوا عجل ولا يعبدوا حجر ولا يعبدوا. لكن معظم إخواننا الكرام فاكرين ان اللي هي الجاهلية بس كده انهم ناس بتوع كفر. لا، الجاهلية كمان كانت قلة أدب، كانت فجور، كانت إباحية. يعني الجاهلية أيضا مش زي ما أنتم متصورين ان دول ناس عرب عندهم قيم ويعني فعندهم استقامة، ولكن بس كل ما في الأمر ان هم يعني بيعبدوا الأصنام وخلاص. لا، ده كان عندهم بيوت دعارة، مش بس لها تصريح رسمي بالدعارة، ده لها تصريح تعلن، تحط كده علم أحمر فوق البيت، خلاص يبقى ده بيت دعارة، تخش تخبط وتدخل ما تشاء. بيت دعارة رسمي، داعرات معروفات. وانتوا عارفين الإخوة اللي يعني بيقرأوا في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام انه في امرأة بغي، امرأة فاجرة والعياذ بالله، داعرة من قريش من مكة، شافت أبو الرسول عليه الصلاة والسلام، شافته ماشي وكان لا يزال النبي في صلبه صلى الله عليه وسلم، في صلب عبد الله، لسه لم يولد ولسه لم تحمل أمه، فكان نور النبي في صلب عبد الله في هذا الوقت. فرأته، فرأت فيه بهاء غير طبيعي، فقالت له أدفع لك، تعال خد مني كذا وكذا ونلتقي الآن. طبعا اللقاء المفهوم يعني. طبعا هو رفض
يعني نسل النبي أو أصل النبي عليه الصلاة والسلام مبرأ من هذه الأمور كلها. كل الشجرة المباركة إن شاء الله أنه خيار من خيار، فهو الذي سمى نفسه صلى الله عليه وسلم يقول فأنا خيار من خيار، ولدت من زواج ولم أولد من سفاح أبدا، في طول منذ خلق الله الخلق، والنبي عليه الصلاة والسلام دلنا على ذلك. فالبغي كانت الشباب، ما كانش الأب يقول لابنه اوعى تقترب من، لا روح يا ابني بيوت الدعارة، دي مسألة حاجة عجيبة. الداعرات صاحبات الرايات الحمر والخمر والحانات ما كانش شيء الشباب بيعملوه من وراء ابائهم وابوه يقول له لا عيب، ما فيش عيب، روح اعمل اللي انت عايزه. لدرجة ان القرآن لما تكلم عن الجواري اتكلم ان الجارية كانت يمكن هي اللي تبقى عايزة تستقيم ورافضة الانحراف، وصاحبها بيشتريها علشان يشغلها والعياذ بالله داعرة. فقال القرآن ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا. الله يعني كانوا بيكرهوهم على البغاء طبعا. الجاهلية كانت فظيعة لدرجة إن حوالين الكعبة كانوا بيطوفوا عراه كما ولدتهم أمهاتهم. وعلى فكرة المعلومة دي بالذات أنا فضلت زمن مش قادر أصدقها. معقول في بلد تخلي النساء يطوفن والعياذ بالله؟ أنا مش عايز يعني أظل أصف مثلا امرأة عارية كذا عارية كذا، إنما يعني عارية تطوف حوالين الكعبة أو رجل عاري يطوف حوالين الكعبة تماما بهذه الصورة. إنما سبحان الله موجودة ثابتة بصورة تشعرك بأن هذه الجاهلية شيء فظيع. المرأة وليه بقى؟ يقول لها لا اسمعي لحظة واحدة، الهدوم دي طيب خلاص وهو كذلك، ناخد وقفة صغيرة ودي يرجعوا لنا بعد شوية على طول إن شاء الله، بس بسرعة يعني. شكرا. كتاب الله ورحمة الله وبركاته. كنا قد وقفنا عند هذه الكلمة أن الجاهلية يا ريت كانت مجرد بس يعني عقيدة فاسدة ولا انحراف عن الصواب ولا يعني عبادة أحجار، لا ده كمان زي ما بقول لك كانت قلة أدب، يعني انحراف مجون، إباحية، أيوة إباحية. فكان من ضمن هذا إنه يقولوا لها إيه سبب العري حوالين الكعبة؟ يقولوا لها تعالي أنت هتروحي تطوفي عند ربنا بالهدوم بالملابس اللي طول السنة بتعصي ربنا فيها، دي ثياب معصية ما ينفعش تطوفي بيها. طيب أطوف بإيه؟ لا وما ينفعش تجيبي هدوم من هنا، لازم تشتري من أرض الكعبة، وغلوا الفلوس. فبقى اللي معاه فلوس يشتري الملابس ليطوف، والذي ليس معه يخلع الملابس، يقول له خلاص اقلع، ويقف الشباب حول الكعبة. مسألة شيء رهيب فظيع، إباحية مفرطة، لدرجة ان السيدة عائشة وهي تروي عن الزواج او عن بلاش الزواج، عن العلاقات الجنسية قبل الإسلام في أيام الجاهلية. والله العظيم انه هذا الحديث بالذات الإنسان وهو بيذكره بيشعر بخجل، مش قادر يبص في عيون الناس، لأنه حديث مش ممكن تقول إيه. والسيدة عائشة كانت صغيرة السن، لكنها تقول الأنكحة في الجاهلية العلاقات الجنسية كانت على 4 أصناف. أنا مش هذكر لكم الحديث بالكامل، لكن كانت الأصناف دي منها الصنف اللي موجود في الإسلام اللي هو الزواج المعروف، و3 أصناف تانية يقول لك كانت المرأة نمرة 1 كانت المرأة لا تمنع أحدا طلب بابها. واحدة تجيب شقة وتفتح الشقة وتستقبل من يشاء ومن تشاء هي. ايه ده يا جماعة؟ طب والمجتمع حواليها خلاص اهلا وسهلا، بس هي علشان سمعة العائلات لا تزني الحرة، انما دول يبقوا شغلتهم كده اهلا وسهلا، عشان سمعة العيلة. يقع الزنا في الخفاء لهؤلاء، لكن في العلن لهؤلاء وهو متاح ويدي لها فلوس وخلاص. طب النوع الثاني من انواع العلاقات الجنسية تقول كان بيحصل تحديد، كان بعضوية بكارنيه باشتراك، كانت المرأة يدخل عليها 10 من الرجال
دي واحدة يعني ايه مقسمة اليوم بالنسبة لها او الاسبوع تقسيم بالكارنيه بتصريح برخصة، 10 من الرجال وكده. فاذا حملت هي اللي تختار، تقول له ده ابنك فلا يستطيع ان يتحلل منه. الجاهلية كده. يا خبر، لا اله الا الله. طب وده منظر يا جماعة. والنوع الثالث أن رجلا ضعيفا، راجل هزيل مخلع وملخلخ وتعبان، أو شكلا مش حلو، أو صحيا، أو فيقول لها اسمعي يا فلانة لزوجته، يقول لها اذهبي، وأنا بقول لكم أنا خجل والله الذي لا إله غيره خجل وأنا أقول هذا، لكن الجاهلية كده. يقول لها اسمعي، إيه رأيك تروحي لفلان الفلاني الراجل العظيم ده، شيخ البلد، شيخ القبيلة ده العظيم ده، الطويل العريض المنور ده، روحي كده شغليه، حتى إذا حدث بينك وبينه لقاء جنسي قد تحملين منه، يجي لنا ابن كده شدد حلو شوية. يا لطيف يا رب. هذه أنكحة الجاهلية. فلما أنا عايز أقول لحضراتكم، عشان لما هاجي بعد لقاء واثنين وثلاثة واربعة وأكلمكم عن الجاهلية، لازم تتذكروا أن الجاهلية التي أقصدها جاهلية قميئة وقبيحة جدا. ليست جاهلية بمعنى أنهم بيعبدوا الأصنام وخلاص وكانوا وحشين، وأبو جهل وأبو لهب والأفلام بقى وها ها ومش عارف إحنا إيه. لا يعني الجاهلية كانت منهجا قبيحا في البشر جدا. وأقول لكم على حاجة غير الإباحية وبعدين أرجع أكمل تاني. إنه الجاهلية وصلت لدرجة أشياء غير كريمة. والله يا إخواني أرجوكم يعني تذكروا هذا الكلام وتنسوا أن أنا اللي قلته لكم، لأني أشعر بحياء وبخجل وأنا أذكر لكم هذا الكلام الفظيع يعني. لكني أريد أن أقول لكم ما هي خلي بالك، الجاهلية دي هي اللي بعد 5 6 سنين 10 سنين 13 سنة هتفاجأ أن أقيم من رحمها دولة الإسلام وعلم الإسلام وراية الإسلام وخير أمة أخرجت للناس دول. لذلك أنا اللقاءات بتاعتي دي أنا بقول لحضراتكم أنا عايز أستغرب أنا وإنتوا حصل إزاي مد الإسلام يده إلى هؤلاء فصنع منهم رجال الإسلام. عشان الشباب الغلابة اللي دلوقتي كل ما في الأمر إنه بيشوف الموبايل بتاعه شكله إزاي والكرة حصل فيها إيه، يعني تشعر بأنه مستتفه نفسه، مستهيف حاله. عايز أقول له كيف تكون عظيما من عظماء الناس. شوف انتوا لا تحقر نفسك، انت تقدر تغير زي ما شاب صغير في ألمانيا يصنع طيارة في جنينة بيته ويطلع يسافر بيها من ألمانيا للاتحاد السوفيتي دون أن تلتقطه أجهزة الرادار. واللي فاكر الكلام ده حصل من 10 سنين وكان أعجوبة. واللي مش عارف يعمل نظام ايه يدخل على البنوك، على حسابات البنوك ويعرفها وهو شاب سنه 18 سنة بس يعني ناس عندها اهتمامات. فاحنا مش واخدين منهم غير ان عندهم مثلا إباحية وغيره، لكن احنا حالتنا كرب. شبابنا مستهيف نفسه، يحقر نفسه، مش عارف وضعه. نريد أن نرتفع بهذا الدين، نخرج الناس من الظلمات إلى النور. عشان كده أنا مش عايز أتكلم كلام عمومي، أنا عايز في هذه اللقاءات أقول للناس كيف حدث هذا، كيف أخرجوا من ظلمات إلى نور، كيف أخرجوا من جاهلية، كيف تطرح عليهم الحق ويرفضوه، وبعدين لما تطرح عليهم الحق أصبحوا يقبلوه فورا لدرجة البيع. يقول بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن نقول بالحق إذا علمناه لا نخشى في الله لومة لائم. بعد ما الجاهلية زي ما بقول لك أبو جهل وأبو طالب وأبو لهب وفرعون وكل دول كانوا يسمعوا هذا الكلام وما يسمعوش، ويبقوا عاملين زي قاضي في محاكمة ظالمة تقعد تقول له الحجج والأسانيد باستمرار وهو فاهم الحق، لكن هي مسألة انه بيمثل دور قاضي، انما في الاخر يريد ان يظلمك. زي قصة الخروف المشهور، ان الذئب ديب
راح للخروف قال له تعالى يا خروف انا هاكلك، انت عكرت عليا الميه، بتشرب عكرت الميه اللي انا بشربها، ده الميه دي الجدول ده بتاعي انا. قال له يا سعاده البيه الذئب كيف اعكر عليك الماء، ده الميه بتجري من عندك نزلالي، انا اللي تحت وانت اللي فوق، يعني بتمر من عندك الاول، فلما اشرب انا هنا مش هتطلع لك. وقبلها قال له ايه؟ قال له امتى بس الكلام ده؟ قال له من 3 اشهر. قال له 3 اشهر ايه يا سعاده البيت دي؟ ده انا مولود من شهر واحد. قال له مولود من شهر واحد؟ يعني مش انت؟ طب يمكن بقى ابوك. قال له ابويا ايه؟ انا كذا مش عارف ايه، الميه مش نازله من عندك لعندي. في الاخر خالص قال له اسمع انا هاكلك. مفيش، مش حجه. الجاهليه خلاص هاكلك، انا شغلتي هاكلك. فكان من ضمن الاشياء زي ما بقول لكم اللي اشعر بحياء شديد منها دي، انه ورد ان اهل الجاهليه والعياذ بالله كانوا عندما يريدون ان يذهبوا الى قضاء حاجتهم، يعني الى المراحيض او الى دورات المياه، الى الصحراء في قضاء الحاجه، يخرجون معا يقعدوا يدردشوا في اثناء هذا الامر والعياذ بالله، في اثناء التبرز، ويذكر هذا عنهم انهم يتكشفون ويجلسون ويقعدوا وانه كان الواحد منهم بين الناس لا يستحي ان تصدر منه اصوات وروائح وكلمات بذيئه ايضا بالفم، ده يعني شيء يعني لعلكم تقرؤونها انتم، لكن لو تقروا ما هو موجود حتى في بعض الكتب اللي بتتكلم، مش كتب دينيه خالص، كتب العرب وروايات العرب، تفاجئوا بانهم كانوا في منتهى البذاءه. الالفاظ التي يذكرونها والله بيفكروني ببعض الاسواق، اسواق السفله، تلاقي واحد، ومش عايز اذكر اسم الاسواق حتى لا اسيء لمن فيها، انما اسواق معروفه بمنتهى البذاءه في الكلام والعياذ بالله. وعلى فكره هذا من علامات النفاق، ان تحيتهم سباب. المنافق من علامته ان تحيته صباح الخير يا فلان يا كذا، ده تحيته السباب، فهذا من علامات النفاق. والمنافقون يصلون إلى قول الله تعالى إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار، أسفل من الكفرة حتى في النار، ولن تجد لهم نصيرا. فالجاهلية كانت شيء رهيب، وكذلك كان هذا الأمر يا إخوة فيما يتصل ب الخمر. يقول لك فلان كان لا يفيق من الخمر، لا يفيق. وصل الخمر عندهم انه لما الخمر اتحرمت قاموا المسلمين دلقوا الخمور اللي عندهم اللي كانوا بيشربوها في الجاهلية، حرم الخمر فدلقوها في الشوارع، سالت شوارع المدينة بالخمور. يعني ايه سالت؟ دي مطره نازله، البيوت كانت مليانه خمر، مليانه خمر، ما يعيشوش من غير الخمر، وكان منهم من لا يفيق. ولذلك احنا من ضمن، علشان اقطع شوط، من ضمن صفات الجاهليه الفظيعه، عشان تعرفوا الجاهليه دي شيء الواحد يعاديه زمان ودلوقتي، الجاهليه الاولى والجاهليه المعاصره والجاهليه بتاعت بكره ولغايه يوم القيامه. يوم القيامه لن يقوم الا على قوم يعبدون الاصنام على شرار الناس. القيامه لن تقوم الا على شرار الناس يتهارجون فيها تهارج الحمر. الجاهليه مش حاجه خلصت وفاتت، الجاهليه شيء مستمر موجود حتى الان، وانا هوصل بكلامي الى هذا، لازم نعرف هذا. فمن ضمن أقبح صفات الجاهلية الكسب الحرام. كلهم كانوا حرامية، كانوا لصوص، كانوا منحرفين، كل فلوسهم كانت حرام، لدرجة ان البلد بحالها، البلد بالكامل ما عرفتش تبني أوضة واحدة من حلال، أوضة واحدة من حلال.
قريش لم تستطع أن تجد مالا حلال يكفي لبناء الكعبة، والكعبة دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن غرفة أصغر من شقة أي واحد غلبان النهاردة في حي شعبي. فالجاهلية عجزت. انتوا عارفين القصة انه هم حبوا يعيدوا بناء الكعبة، هدموها وقالوا نبنيها. بس يا جماعة بقى ما يصحش بقى، ده الكعبة بيت ربنا اللي بناه سيدنا إبراهيم، هنبنيه من حرام البلد هتتكسر وهتتزلزل وأمورنا هتفسد، فلا نبنيها إلا من مال حلال. الشعارات العظيمة، الشعارات بتاعة تنظيمات التسقيف والحاجات اللي زي كده، نبنيها من حلال كده. طب خلاص نبنيها من حلال. لما جم يطلعوا الفلوس الحلال جمعوها كلها، فلوس البلد كلها اللي عنده فلوس حلال، فلم يجدوا مالا يكفي لبناء أوضة. هم كانوا بيبنوها من إيه؟ من الرخام؟ كانوا بيستوردوا رخام من السويد؟ لا. كانوا بيحطوا ورق حائط؟ لا. كانوا بيبيضوها بالزيت والبلاستيك؟ لا. دول كانوا بيبنوها حجارة عادية جدا. مين يصدق أن بلدا كاملة لم تجد مالا يبني غرفة واحدة من الحجارة، غرفة واحدة فقط؟ لأنهم قالوا يبقى عشان نبنيها من حلال لا ندخل فيها مالا أخذناه من استثماراتنا في بيوت الدعارة، لا نأخذ مهر بغي. ما هو بيوت الدعارة دي كان واحد يروح يبني بيت ويجيب 3-4 من الفاجرات ويستثمر وياخد فلوسهم، ما هي دي كانت فلوس يعني مش الداعرة بنفسها، لا. فقالوا ما ندخلش بيت دعارة. لا ندخل ثمن قمار، حاجة قمار لا بلاش، ربا لا، زنا لا، بلاش نهب وسلب لا. طلعوا الكلام ده، ما لقوش 20-30 جنيه في البلد يبنوا بيها. ادي الجاهلية، ادي الجاهلية، كسب حرام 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 باستمرار. فيها من الامور الشيء المعتم القبيح انك تشعر ان البلد كلها منحرفة. اللي بياخد رشوة واللي علشان يخلص موضوع مش الراجل ده ما بيدفعش كويس مش هيخلص له الموضوع، ويبقى قلبه بالصورة دي ويحلم أنه يظلم ليكسب الحرام، ومتصور أن الله قد يبارك له في ابنه. منين يا ابني؟ منين؟ ده انت صنعت من السحت. منين؟ ده انت تعبت خلق الله وأرهقتهم وأجهدتهم علشان تاخد الحرام اللي زي ما أجهدتهم لازم يريك الله عز وجل في أمره. مسألة فظيعة غير عادية. لذلك لم يجدوا مالا إلا من بلد منحرفة. إذن يا إخوة عقائدهم ومن ضمن الحاجات أنا بس عايز أعدد لكم الحقيقة العناصر علشان يبقى واضح قدامكم: الإباحية والفساد والفجور وقلة الأدب وعدم قبول الحق وعدم المنطقية وعدم الفلوس الجيدة الصالحة، يعني شيء. إنما كمان أنا من التفاهة اللي كنت بحكي لكم إن مخهم تافه، إنه مثلا كان يبني أموره كلها على إيه؟ على الأزلام وعلى الكهانة. أنا مسافر خلاص، يروح جايب كوباية كده زي دي ويحط فيها قلم يكتب عليه افعل، والقلم التاني لا تفعل، والقلم التالت فاضي، ويقعد يعمل كده في الأقلام، يروح مطلع قلم. لو ما يقول له افعل يروح مسافر السفرية، لا تفعل ما يسافرش. ايه بقى دي؟ ايه ده يعني ده ايه اللي حصل؟ هو كده. ويروح لكاهن ويصدقه وعراف ويصدقه، زي فرعون النصاب اللي بيقول على نفسه إله. فرعون ملك ملكه بإيه؟ بالسحر. طب هو في ملك يبقى فاهم بيحترم نفسه، يجيب سحرة يعملوا. فاكرين انتوا زي الفرق الافريقيه اللي كانت بتيجي تعمل لعب كوره، تقوم تعمل سحر عند الجون، والناس الجمهور لا شيلوا دي، ده العمل اللي عاملينه في الجون عشان الكوره ما تخشش. ودلوقتي على فكره بالمناسبه ما سابوش الحكايه دي، بس نشأ سحرة اذكى يقول لك احنا ممكن نعمل السحر ونحطه فوق ورا المدرج. الله، طب انت فاهم ان في لعبه اهوت، لكن هم هكذا. لذلك يا إخوة الجاهلية كانت شيئا قبيحا معتما
عندما تقول لي لقد مد الله يده سبحانه ومد الإسلام يده إلى أبي بكر وعمر وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن الجراح وطلحة بن عبيد الله والزبير بن العوام وبدأ يلملم هؤلاء، عمل فيهم إيه بقى؟ عمل فيهم إيه عشان يبقوا عمالقة الدنيا بالشكل ده؟ هو ده اللي لازم نفهمه، ده اللي لازم نعرفه بعد أن رأينا وصف الجاهلية على حقيقتها، وبعد أن رأينا ما هي هذه الجاهلية. لازم نعرفه ليه؟ مش تاريخ، مش ثقافة. أنا لا أحكي لكم ثقافة قديمة، لا، نعرفه لأنني أنا وأنت يا أخي الكريم مكلفان إن إحنا نخرج أنفسنا من الظلمات إلى النور بإذن الله. نشتغل في الموضوع ده. هتطلع نفسك من الظلمات إلى النور إزاي؟ ده أنا لو عندك في البيت، أنا لو جاي لحضرتك زيارة في البيت والنور ضرب، هسألك هقول لك فين الكوفريه بتاع النور، فين لوحة المفاتيح. إنما في بيتي أنا لو النور ضرب هروح على لوحة المفاتيح. ده الفرق، ده الفرق. كان في مرة ناس قاعدين في بيت واحد وحصلت حريق، والراجل كان نازل تحت في الشارع، فلم يعرفوا الطريق إلى باب الشقة، مش عارفين هو منين، فدخلوا لأنه مش عارفين، فظلوا حتى احترقوا. ودي واقعة مشهورة في إحدى المدن المصرية، إنه احترق 7 لأن الحريقة حصلت في البيت، بيت كبير وما عرفوش الطرق من بعضها حتى حاصرتهم النيران، وكان صاحب البيت بره بيجيب حاجة من السيارة أو حاجة من الخارج. فهو الحريقة اهو، وهم عايزين يجروا بس مش عارفين طريق النجاة. لذلك احنا وضعنا أننا نريد أن نستدل أين الطريق الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور عشان نمشي فيه، عشان نتبعه، عشان نسلكه. إنما يقعدوا على الأنصاب والأزلام والكهنة والأحلام. نسيت أقول لكم أنا الحكاية دي، والأحلام يقعد يشوف رؤية بالليل، خلاص بكرة الدنيا اتهدت. أيها الإخوة، نفد الوقت ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله. احنا بمشيئة الرحمن سنسير، بس يا إخوة بالله عليكم نعبد الله عز وجل بهذا، نعبده بصدق بهذا، أننا نعبد الله أننا نعرف طريقنا. يعني احنا بنفتش نعمل ايه، ندخل الجنة ازاي. الرسول عمل ايه؟ ربنا لما قال عن خروج من الظلمات إلى النور أسنده إلى نفسه سبحانه، قال هو الذي أخرج، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وهو الذي كذا ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذنه. هو دي صناعة ربانية. لذلك نعبد الله بأن نعرف هذا ونبقى فاهمين احنا بنعمل ايه. ولو أرجوكم تابعوا معايا لأن هذا الأمر في منتهى الأهمية. أسأل الله سبحانه وتعالى يا رب العالمين أن يأخذ بأيدينا إليه أخذ الكرام عليه، وأن ينجينا مما نحن فيه إلى ما يحبه ويرضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. وموعدنا إن شاء الله يوم الاثنين القادم الساعة 11 مساء بتوقيت القاهرة يوم الاثنين. جزاكم الله خيرا وشكر الله لكم، وادعوا لي الله يبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.